Déjà soudeur، خدم لهم خمسة les bouclas مسوديهم. نخدم في السخانه هذيك 47 درجه درجه الحراره. خدم خمسة les bouclas، قد مدي فيها، اعطيني 26 اخر شهر، 2 ملايين و600، normalement يعطيني 40 مليون في الخدمة هذيك. شهر تقعد شهر ونص باش تخلص، وش من paie؟ 80,000 في ال journée، يخدم من 7 تاع الصباح ل7 تاع العشيه، ساعات وما كانش la paie. وزيد تجي retard، روح تروح. بالو ما نديوش حقنا. Bon، الخطرة دي الاخر خلا هذه العطله، عندنا الحق في العطله، في المحنة تاع منحه تاع العطله، ما عطوناش حقنا. جينا نحكيو معاهم كيفاه، قال لك كوباط والو، ما عطوناش، ما فرسوش لنا الدراهم قبل، ما كاين والو. قبل كلش نخدموا جمعات سبت، نخدم 28 يوم انا في الشهر، والو. La paie هي هي، تخدم 10 ايام كيما تخدم 28 يوم، كيما تخدم جمعه كيما تخدم سبت، كيف كيف.